مشاهد رعب تقفز من الماضي عندما حبس العالم أنفاسه 13 يوما وكان على شفير حرب عالمية أخرى. مؤشرات وأحداث اليوم بعضها شبيهة بالأمس حد التطابق، قد تعيد إنتاج ما عاشه العالم في ستينيات القرن الماضي، لكن بسيناريو أشد رعبا وقابلا ربما للتحقق هذه المرة. هي أزمة صواريخ كوبا التي تطل مجددا برأسها بكل ما في معنى الصواريخ من كلمة، ليس فقط لأن واشنطن زودت كييف براجمات هيمارس التي قد تمكن جيش أوكرانيا من ضرب أراضي روسيا، رغم أخذ أمريكا تعهدات من أوكرانيا بعدم ضرب العمق الروسي، مع تأكيد أن لا يتجاوز مدى الصواريخ الجديدة المتطورة 80 كيلومترا. بل إن الموضوع بات أكثر شبها بكثير بأزمة الكاريبي أو صواريخ كوبا، حين توعد الرئيس الروسي فلاديمير بوتين بالرد على تسليح وصواريخ الغرب وأمريكا لأوكرانيا عبر ضرب مواقع لم تستهدفها القوات الروسية من قبل، من دون أن يحدد ما إذا كانت في أوكرانيا أم لا. كل هذا بالتزامن مع تقارير إعلامية واستخباراتية كشفت تفاصيل حول قرب إقامة روسيا لقواعد عسكرية في كوبا، ما سيجعل القواعد العسكرية الروسية الأكثر قرباً من الأراضي الأمريكية، في رد جديد من موسكو على اقتراب حلف شمال الأطلسي الناتو من حدودها، يتعدى شن الحروب في أوروبا من بوابة أوكرانيا إلى الاقتراب من خاصرة ميامي الأمريكية، وهو بالتأكيد ما ستعمل أمريكا على إجهاضه بكل السبل، تماماً كما حدث في عام 1962، بفارق أن نجاح احتواء الأزمة هذه المرة يبقى في علم الغيب. فما الذي يحدث؟ وهل يتكرر سيناريو أزمة صواريخ كوبا؟ موسكو في هافانا. لم تخفل التقارير الإعلامية والاستخباراتية التي تحدثت عن قرب إنشاء موسكو قواعد جديدة في كوبا لتهديد أراضي أمريكا وإجبارها على إبعاد قوات الناتو عن حدود روسيا عن الحديث حول انقسام آراء مراكز صنع القرار الكوبي بين اتجاهين. الأول يخشى من رد الفعل الأمريكي وتداعيات تعيد للأذهان أزمة نصب الصواريخ السوفياتية في الجزيرة عام 1962، والثاني يميل كل الميل إلى معسكر الروس بعد أن فقد الأمل برفع الحصار والعقوبات عن كوبا منذ انقلاب الرئيس الأمريكي السابق دونالد ترامب على إنجازات سلفه باراك أوباما الذي اقترب من فتح صفحة جديدة مع كوبا عام 2016 أثناء زيارته التاريخية لهافانا ولقائه مع الرئيس السابق راؤول كاسترو. وهذه ليست المرة الأولى التي يثار فيها الحديث عن قواعد عسكرية جديدة للروس في كوبا، حتى قبل اندلاع الحرب الروسية الأوكرانية، حين كتب الدبلوماسي الروسي سيرجي أكسيونوف مقالا في صحيفة سفوبوديانا بريسا اعتبر فيه أن الطريقة التي ستجعل الولايات المتحدة تبعد صواريخها النووية عن حدود روسيا هو نصب صواريخ روسيا في كوبا، لكنه تساءل حينها عما إذا هافانا ستوافق على هذا الأمر. أما الخبير العسكري الروسي ألكسي ليونكوف دعا مرارا إلى أن تنشر روسيا قدرات عسكرية معينة في المنطقة المجاورة مباشرة للساحل الأمريكي لضمان توقف رغبة الولايات المتحدة في اللعب بالحرب مع روسيا. الحديث عن تكرار تجربة أزمة صواريخ كوبا لم يكن حكرا على الروس، حيث نشرت مجلة ميليتاري واتش الأمريكية مقالا تحدثت فيه عن أن الوجود الدائم للوحدة العسكرية الروسية في كوبا أو في بلدان أخرى من أمريكا اللاتينية سيشكل متاعب خطيرة للولايات المتحدة وشركائها، في وقت تحذر مراكز دراسات بحثية عسكرية أمريكية حالياً من أن عودة النفوذ العسكري الروسي إلى كوبا سيكون أكثر خطورة على أمريكا من أزمة الكاريبي في الستينات. فالقوات الجوية والصاروخية الروسية اليوم باتت قادرة على توجيه ضربة ساحقة للولايات المتحدة بسرعة فائقة، في وقت ترجح تقارير إعلامية أن تكون روسيا قد نشرت بالفعل قاذفات القنابل من طراز TU-160 في فنزويلا،
بانتظار افتتاح قواعد عسكرية روسية أخرى في كوبا بهدف روسي واضح لردع الناتو بشكل أكثر فاعلية عن الحدود. إلا أن سياسة حافة الهاوية التي ستتبعها روسيا هذه المرة ربما لن تمر بالطريقة ذاتها التي مرت بها أزمة صواريخ كوبا. فما هي هذه الأزمة؟ في أكتوبر من عام 1962 اندلعت أزمة الصواريخ الكوبية. حينها بدا العالم وكأنه على شفا حرب نووية، وحبست الكرة الأرضية أنفاسها لمدة 13 يوما مخافة انفجار الوضع من كوبا، الجزيرة التي تقع على بعد 90 ميلا فقط من ساحل فلوريدا. ورغم أن كوبا كانت من أوثق حلفاء أمريكا حتى عام 1959 عندما أشعل فيدل كاسترو ثورة ليطيح بحكم الجنرال باتيستا، ورغم محاولة كاسترو الحوار مع الولايات المتحدة، إلا أن الرئيس الأمريكي حينها أيزنهاور رفض التحدث معه، ما حدا بكاسترو التوجه نحو الاتحاد السوفيتي القوة العظمى الأخرى آنذاك، إذ لم يكن كاسترو شيوعيا حتى عام 1960 عندما وجد الدعم حينها من الزعيم السوفيتي خروتشوف، الذي أوعز لكاسترو بتأميم جميع الشركات المملوكة لأمريكا في كوبا مع رفض دفع تعويضات واتخاذ أمريكا عدوا، ما جعل للولايات المتحدة دولة شيوعية في حديقتها الخلفية. حينها فقط أدركت واشنطن الخطر القادم إليها من كوبا، فكانت أولى الخطوات فرض حظر تجاري على السلع الكوبية وحرمان الكوبيين من بيع السكر والتبغ واستيراد النفط والسلع الأساسية الأخرى. ومع وصول جون كينيدي إلى رئاسة أمريكا في أبريل من عام 1961 وافق على خطة لغزو كوبا والإطاحة بالحكم، حيث أنزلت المخابرات المركزية الأمريكية 1400 من المنفيين الكوبيين في خليج الخنازير على الساحل الجنوبي لكوبا بهدف إثارة انتفاضة مناهضة للشيوعية. إلا أن كينيدي لم يفي بوعده للمعارضين الكوبيين، وألغى قراراً بدعم القوات الجوية الأمريكية لهجومهم، ما أدى إلى هزيمة المتمردين بسهولة بمواجهة 20,000 جندي كوبي مدججين بالسلاح. فوقع 1400 معارض كوبي بين قتيل وأسير بعد أن تخلت عنهم الولايات المتحدة لترتفع أسهم كاسترو الذي اتفق مع السوفيات سراً على نشر صواريخ متوسطة المدى على أراضي كوبا وتحويلها إلى قاعدة عسكرية متقدمة للاتحاد السوفيتي بهدف ردع أمريكا عن الإتيان بأي محاولة أخرى لغزو الجزيرة وقلب النظام الشيوعي فيها. وبقي الأمر طي الكتمان حتى 14 من أكتوبر من عام 1962 عندما التقطت طائرة تجسس أمريكية حلقت فوق كوبا صوراً كشفت بناء مواقع إطلاق الصواريخ السوفيتية، وحينها قدر الخبراء بأنها ستكون جاهزة لإطلاق الصواريخ خلال 7 أيام، ما حدا بأمريكا تكثيف طلعات طائرات التجسس لتكتشف أحداها 20 سفينة سوفيتية تحمل صواريخ نووية في المحيط الأطلسي متجهة إلى كوبا، ما جعل الأمريكان يدركون أن السوفيات باتوا قادرين من كوبا التي تبعد 90 ميلا فقط عن ساحل فلوريدا على قصف أكبر مدن الولايات المتحدة مثل واشنطن العاصمة ونيويورك، مثلما كان السوفيات يعلمون وعلى رأسهم زعيمهم حينها خروتشوف أن الولايات المتحدة تمتلك في تركيا صواريخ نووية متوسطة وطويلة المدى تستهدف الاتحاد السوفيتي. فكان على رئيسي القوتين العظمتين حينها التعامل مع موقف حرج واستثنائي، خاصة الرئيس الأمريكي كينيدي الذي كان أمامه مجموعة خيارات للتعامل مع التهديد السوفيتي في كوبا، إما تجاهل الصواريخ أو حصار كوبا لمنع وصولها أو شن غزو بري لكوبا، ما يمكن الجيش الأمريكي من أن يسبق جيش السوفيات إليها. إلا أن كينيدي اختار أوسط الحلول وقرر في 22 من أكتوبر من عام 1962 حصار كوبا بحريا لمنع وصول سفن السوفيات المحملة بالصواريخ النووية،
قبل أن يتلقى في اليوم التالي رسالة من خروتشوف يقول فيها إن السفن السوفيتية لن تتوقف عند الحصار، لكنها ستشق طريقها، ما وشاء أن حربا عالمية نووية على وشك الحدوث. إلا أن خروتشوف لم ينفذ وعيده، وعادت السفن السوفيتية 20 أدراجها لتجنب المواجهة المباشرة مع البحرية الأمريكية. وفي 26 من أكتوبر تلقى كينيدي رسالة أخرى من خروتشوف يعد فيها بإزالة مواقع إطلاق الصواريخ إذا وافقت الولايات المتحدة على رفع الحصار ووعدت بعدم غزو كوبا. ثم أرسل رسالة أخرى تقول إن مواقع الإطلاق ستتم إزالتها فقط إذا أزالت الولايات المتحدة صواريخها في تركيا. وبالفعل جاء الرد الأمريكي من كينيدي إيجابياً، ليأتي يوم 28 من أكتوبر حاملاً معه رسالة عامة من خروتشوف إلى الرئيس كينيدي أذيعت على راديو موسكو، وافق خلالها على إزالة جميع الصواريخ من كوبا وإعادتها إلى الاتحاد السوفيتي، ليتنفس العالم السعداء بتجنب وقوع المواجهة النووية، بعد أن اعتبرت كل من أمريكا والاتحاد السوفيتي نفسهما منتصرين، حيث أنقذ خروتشوف النظام الشيوعي في كوبا من غزو الولايات المتحدة، وتفاوض على صفقة بشأن إزالة صواريخ أمريكا من تركيا، بينما أبقى كينيدي الصواريخ النووية خارج كوبا. وأنت برأيك، هل سينتهي الأمر بانتصار روسيا وأمريكا في حال اندلعت أزمة صواريخ كوبا جديدة، أم أن كل العالم سيخسر حال اندلاعها؟